السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. في ليلة انشق فيها وجه الصحراء، وقف الجنرال الفرنسي ماتيو أمام بوابة مقبرة الفرعون المنسي، لكن قبل أن يخطو خطوة واحدة اهتزت الأرض، وخرج من باطنها أبيس، الثعبان الأسطوري الذهبي الذي يلتف حول الهرم كأنه حارس أبدي للنور. تراجع الجنرال بذعر وهو يرى الثعبان يقذف النار الخضراء من عينيه، وفجأة بدأت صخرة جرانيتية هائلة كانت معلقة للسقوط تنزلق ببطء لتغلق مدخل المقبرة، وكأن المقبرة نفسها قررت أن تدفن الغزاة أحياء. بصرخة يائسة حاول الجنرال ماتيو استخدام عتلة حديدية ثقيلة لمنع الصخرة من الإغلاق تماما. كانت عضلاته تكاد تنفجر من الحمل، لكن صخرة الفرعون لا تعترف بقوة البشر. ومن وراء الكثبان الرملية كان هناك ظل مألوف يراقب المشهد. إنه ريان، الخائن المنفي، الذي يبدو أن القدر قاده ليرى قوة أعتى من سحر المرايا، قوة لا تقهرها خيانة ولا سيف. وجه الثعبان أبيس نظره نحو المدافع الفرنسية الضخمة التي كانت تهدد المقبرة، وبضربة واحدة من ذيله المغطى بالذهب الخالص حول تلك المدافع الثقيلة إلى غبار تذروه الرياح، وكأنها لم تكن يوما سلاحا للدمار. كان عالم الآثار المصري يوسف يختبئ بين الجنود المذعورين ممسكا بمخطوطة قديمة. لم يكن ينظر إلى الثعبان برعب، بل كان ينظر بذهول وتقدير، فهو يعلم أن ما يراه هو تجسيد حي لحارس المقبرة الأسطوري. ترك الجنرال ماتيو الصخرة المنزلقة التي توقفت فجأة تاركة فتحة ضيقة. رأى في نهاية الممر المظلم تابوتا ذهبيا ضخما يتلألأ وسط الضوء الأخضر الخافت، التابوت الذي أخبرته الأساطير أنه يحوي سر الخلود. أمر الجنرال بيد مرتجفة عالم الآثار يوسف بقراءة النقوش الفرعونية المنحوتة فوق الصخرة المعلقة، النقوش التي كانت تتلألأ الآن كأنها تحذير أخير قبل الدخول إلى عالم الموت. عدل يوسف نظارته القديمة وبدأ يترجم الكلمات المكتوبة ببراعة: من يجرؤ على إزعاج سبات الملك سيوقظ الحارس الذي لا ينام ويفتح بوابة لجحيم لا يرحم. لكن الجنرال ماتيو الذي أعمى طمع بصيرته أزاح يوسف جانبا وأمسك بمطرقة حديدية ثقيلة ليحطم الصخرة المعلقة. وفي تلك اللحظة أطلق الثعبان أبيس صرخة هزت أركان الصحراء، معلنة أن عذابا لم يتوقعه أحد سيبدأ الآن. ضرب الجنرال ماتيو الصخرة الجرانيتية الثقيلة بمطرقته الحديدية، وتطاير الشرر في الهواء، بينما كان الثعبان أبيس يراقبه من الأعلى بظله الذي غطى المكان، كأنه يمنحه الفرصة الأخيرة للتراجع قبل فوات الأوان. تحطمت الصخرة أخيرا تحت ضربات الجنرال العنيفة، وانفجرت سحابة من الغبار العتيق والضباب الأخضر من مدخل المقبرة، كأن أنفاس الفرعون التي حبست لآلاف السنين قد أطلقت لتنتقم من كل من يجرؤ على الدخول. خطى يوسف بخطوات حذرة خلف الجنرال داخل الممر المظلم، ممسكا بمشعل يرتجف نوره، وكانت الجدران مغطاة بنقوش هيروغليفية بدأت تتوهج بشكل غريب كلما اقتربوا من قلب المقبرة المحرمة. توقف الجنرال ماتيو أمام باب ذهبي ضخم يتوسطه قفل حديدي ثقيل على شكل رأس أسد، وكان الضوء الأخضر المنبعث من الثعبان أبيس لا يزال يتسلل من شقوق السقف ليذكرهم بأن الحارس لا يزال بالخارج. أشار يوسف إلى رمز معين على الباب الذهبي وهز رأسه بذعر وهو ينظر للجنرال قائلا: هذا القفل ليس لحماية الذهب، بل لمنع شيء ما بالداخل من الخروج. إذا فتحته لن نكون نحن الضحايا الوحيدين. تجاهل الجنرال ماتيو تحذيرات يوسف واستخدم العتلة الحديدية الثقيلة لتحطيم قفل رأس الأسد. صرخ المعدن تحت الضغط قبل أن ينكسر، معلنة عن فتح بوابة كان يجب أن تظل مغلقة إلى الأبد.
انفتح الباب الذهبي ليكشف عن قاعة شاسعة تضم مئات التماثيل الحجرية لمحاربين مصريين بحجم البشر، وفي المنتصف استقر التابوت الذهبي الضخم فوق منصة عالية يشع بنور هادئ يسلب الألباب. اقترب الجنرال ماثيو من التابوت الذهبي الثقيل، وفجأة بدأت التماثيل الحجرية للمحاربين تحرك رؤوسها ببطء نحوه، واشتعلت أعينها بنار خضراء تماما كأعين الثعبان أبيس الذي ينتظر في الخارج. سقط يوسف على ركبتيه ممسكا بمخطوطته القديمة وهو ينظر للتماثيل برعب، بينما استل الجنرال سيفه العسكري ونظر حوله بتحد، ظنا منه أن سيوف البشر يمكنها الوقوف بوجه جنود من الحجر. حطم الثعبان الأسطوري أبيس سقف المقبرة برأسه الضخم ونظر للأسفل نحو الجنرال داخل القاعة، بينما تساقطت الحجارة والغبار في كل مكان، ليعلن الحارس أن وقت الحساب قد حان داخل قدس الأقداس. تحركت التماثيل الحجرية للمحاربين المصريين من فوق منصاتها، وتقدمت نحو الجنرال ماتيو بخطوات ثقيلة هزت الأرض. كانت أعينها الخضراء تلمع في الظلام، وسيوفها الحجرية تلمع بنور قديم لا يرحم. حاول الجنرال ماتيو ضرب أحد المحاربين الحجريين بسيفه العسكري بكل قوة، لكن السيف ارتد بصوت معدني حاد مخلفا شراهات فقط فوق الجرانيت الصلب، ليدرك أن أسلحة البشر لا تخدش جلود الخالدين. بينما كان الجنرال يصارع الموت، زحف يوسف نحو التابوت الذهبي الثقيل محاولا الوصول إلى نقش مخفي على قاعدته. كان يعلم أن السر الوحيد لإيقاف هذا الجيش الحجري يكمن في كلمات لم تنطق منذ آلاف السنين. نفث الثعبان الأسطوري أبيس ضبابا أخضر كثيفا من فتحة السقف المحطمة، وبمجرد ملامسة الضباب لأجساد التماثيل بدأت تتحرك بسرعة مذهلة، وكأن روحا قتالية قد دبت في الحجر الأصم. حاصر 3 محاربين حجريين الجنرال ماتيو الذي سقطت قبعته فوق التراب. كان يتنفس بصعوبة وينظر للأعلى نحو أبيس، مدركا أن كبرياءه هو الذي قاده إلى هذه الهاوية التي لا قرار لها. وجد يوسف رافعة فضية مخفية خلف أسد حجري عند قاعدة التابوت، وجذبها بكل ما أوتي من قوة. كانت هذه الرافعة هي الأمل الأخير لإغلاق بوابة الجحيم التي فتحها طمع الجنرال. فجأة انزلق جدار حجري هائل من السقف ليفصل الجنرال ماتيو عن التابوت الذهبي الثقيل، وتوقفت التماثيل الحجرية عن الحركة في مكانها فورا، وكأن سحرها قد انقطع فجأة. وقع الجنرال في فخ داخل ممر ضيق مع التماثيل الهامدة، وأخذ يضرب الجدار الحجري بقبضتيه يائسا، بينما كان يوسف آمنا في الجانب الآخر مع التابوت يراقب كيف حبست المقبرة من أراد سرقتها. بدأ الثعبان الأسطوري أبيس يتراجع ببطء من فتحة السقف، وبدأ الضوء الأخضر في عينيه يتحول إلى نور ذهبي هادئ. لقد أدى الحارس مهمته وحمى جسد الفرعون من يد غريبة حاولت تدنيسه. وقف يوسف وحيدا في القاعة الذهبية الصامتة ينظر إلى مخطوطته القديمة، بينما كانت رياح الصحراء تهب عبر شقوق المقبرة. لقد تعلم اليوم أن كنوز الأجداد لا تقاس بالذهب، بل بالاحترام الذي يفرضه الصمت. وجد الجنرال ماثيو محبوسا في ممر ضيق ومظلم. كان يدفع الجدار الحجري الهائل بكتفه بكل قوته، وقد تحول كبرياؤه العسكري إلى ذعر بدائي أمام جدران لا تتحرك ولا ترحم. في القاعة الرئيسية وقف يوسف بجانب التابوت الذهبي الثقيل، ونظر عبر شق صغير في الجدار الساقط إلى الجنرال. رأى في عينيه نهاية الطموح الزائف، وأدرك أن التاريخ لا يكتبه من يملكون السلاح، بل من يحفظون العهد. بدأ غطاء التابوت الذهبي الثقيل ينبض بنور ذهبي هادئ، وانعكست صورة الثعبان الأسطوري أبيس فوق سطحه الصقيل، وكأن روح الحارس والملك قد اتحدتا في لحظة واحدة لتقرير مصير الغزاة. لمح الجنرال ماثيو رافعة برونزية قديمة على جدار ممر الضيق،
جذبها بيأس شديد لتنفتح فجأة فتحة سرية تحت قدميه لتهوي به إلى أعماق أبعد في باطن الأرض المحرمة. انزلق الجنرال عبر منحدر حجري طويل محاطا بنقوش لعيون وأفاعي بدت وكأنها تراقبه وتسخر منه. كان يهوي في ظلام يفوح منه عطر الجنائز القديم، حيث لا مكان للرتب العسكرية ولا للبنادق الفرنسية. استقر الجنرال أخيرا في قاعة مذهلة امتلأت بملايين العملات الذهبية والمجوهرات النادرة. وقف مبهورا ونسي خوفه للحظة، فقد وجد الكنز الذي كان يحلم به دون أن يدرك أن الذهب في المقابر هو طعم للموت. وفي هذه الأثناء كان يوسف يسير نحو مخرج المقبرة يحمل مخطوطته القديمة ومصباح زيت فخاري صغير. كان الثعبان الأسطوري أبيس يراقبه بسلام من فوق قمة الهرم، فقد كان يوسف هو الوحيد الذي خرج ومعه الكنز الحقيقي، الحكمة. بدأ الجنرال ماتيو يملأ جيوبه بالعملات الذهبية، وفجأة بدأت أكوام الذهب تتحرك كالسائل، وانفتحت عين ضخمة في منتصف الذهب. لقد كان الكنز نفسه جزءا من جسد الحارس، فخا لا ينجو منه الطامعون. التف الذهب حول ساقي الجنرال كالأفعى، حاول الهرب لكنه كان عالقا في فخ من المعدن الثمين. أدرك ماتيو في تلك اللحظة أن الذهب الذي أراد امتلاكه هو الذي سيمتلكه إلى الأبد، ليتحول هو نفسه إلى تمثال من الطمع. وقف يوسف خارج مدخل المقبرة مع شروق شمس الصباح على صحراء مصر. عاد الهرم لصمته المهيب، واختفى الثعبان الأسطوري أبيس تحت الرمال المتحركة، تاركا خلفه سرا لن يجرؤ أحد على فتحه لقرون قادمة. تاه بقية الجنود الفرنسيين في رمال الصحراء مع خيوط الصباح الأولى. كانت ملامح الهزيمة تعلو وجوههم، ومدافعهم التي كانت فخرهم صارت مجرد كومة من الغبار. وقف يوسف يراقبهم من بعيد، مدركا أن الصحراء قد استردت كرامتها. جلس يوسف تحت نخلة وحيدة عند إحدى الواحات، وبدأ بفتح المخطوطة القديمة بحذر شديد. كان ضوء الشمس يتسلل بين السعف ليضيء كلمات كتبت بمداد من ذهب، كلمات تحكي قصة الحارس آبيس منذ بدء الزمان. وفي أعماق قاعة الذهب صار الجنرال ماتيو مغطى جزئيا بالذهب السائل الذي جمد حركته. كانت يده مرفوعة نحو المخرج في محاولة أخيرة يائسة ليتحول طمعه إلى قيد أبدي يحفظ جسده كأحد كنوز المقبرة. بدأت العين الضخمة الكامنة في الذهب تنغلق ببطء، وتحول الذهب السائل إلى تماثيل صلبة لأفاع تحيط بالجنرال. لقد انتهت مأدبة الطمع، وصار المكان صامتا من جديد بانتظار من يجرؤ على المحاولة في قرن آخر. بدأ يوسف يدون في دفتره الصغير ما تعلمه من المخطوطة. كان ينسخ الرموز بدقة مذهلة ليوثق للتاريخ أن هناك أشياء في مصر لا تقاس بالذهب، بل بالاحترام الذي يفرضه الصمت. رأى يوسف في رؤيا من المخطوطة أن الثعبان الأسطوري آبيس لم يكن مجرد وحش، بل كان حاميا للملوك منذ طفولتهم. رآه يلتف حول طفل فرعوني صغير في قصر قديم ليحميه من غدر الزمان ومن طمع البشر. وقف يوسف ونظر نحو الأهرامات البعيدة بوقار، وفي تلك اللحظة ظهرت أفعى ذهبية صغيرة تسعى بجانب قدميه في الرمال، وكأن آبيس يرسل له تحية أخيرة، اعترافا بأنه الوحيد الذي استحق النجاة. عادت الرمال المتحركة لتغطي مدخل المقبرة تماما، ودفنت تحتها بقايا المدافع المحطمة. لم يبقى أثر واحد للصراع الذي دار، وكأن الصحراء قد مسحت خطايا الغزاة بمكنستها الذهبية ليبقى السر مدفونا.
سار يوسف مبتعدا نحو ضفاف النيل وهو يضم دفتره إلى صدره كأنه يضم كنوز الدنيا. كان هناك قارب ينتظره ليبدأ رحلة العودة، محملا بوقائع قصة لن يصدقها الكثيرون، لكنها ستظل محفورة في ذاكرة الأرض. مع غروب الشمس فوق النيل جلس يوسف في القارب يراقب انعكاس الشمس الذهبي على الماء، وللحظة خاطفة ظهر ظل ثعبان ضخم في الانعكاس ليذكره بأن حراس مصر موجودون في كل مكان يحمون أرضهم بانتظار الفجر الجديد. في خيمة عسكرية فرنسية تحت جنح الظلام جلس النقيب جوليان يحدق في خريطة رسمها بيده للأهرامات. كانت يداه ترتجفان وهو يتذكر كيف ابتلعت الأرض قائده ماتيو، لكن الطمع كان لا يزال يشتعل في عروقه كالنار. جمع جوليان جنديين من المتمردين في الخفاء وأخرج لهما عملة ذهبية ثقيلة كان قد عثر عليها في الرمال. بريق الذهب أنسى الجميع رعب الأمس، وقرروا العودة إلى المقبرة المحرمة قبل أن يغادر الأسطول الفرنسي شواطئ مصر. وفي بيت صغير بالقاهرة كان يوسف يعكف على دراسة دفتره تحت ضوء مصباح زيت خافت. شعر بضيق في صدره، وكأن ذرات الرمل في الصحراء تخبره بأن هناك من يحاول العبث بسكون المقبرة مرة أخرى. تحت ضوء القمر بدأ النقيب جوليان ورجاله يحفرون في الرمال بجنون عند مدخل المقبرة المفقود، ولم يدركوا أن طيف الثعبان الأسطوري أبيس كان يراقبهم من فوق قمة الهرم، جسده الشفاف يتلألأ بنور جنائزي مخيف. عثر النقيب جوليان على حافة الصخرة الجرانيتية المحطمة مدفونة تحت الرمال، وأطلق ضحكة باردة ملأها الطمع. ظن المسكين أن الوصول إلى حطام الباب يعني الوصول إلى الكنوز، دون أن يعلم أن الباب الحقيقي قد أغلق بسحر لا تفتحه المعاول. فجأة بدأت الرمال تدور في إعصار هائل، وجذبت النقيب جوليان نحو المركز بقوة لا تقاوم، وهبط طيف أبيس من قمة الهرم محولا الهواء البارد إلى ريح حارقة تصرخ بأسماء الموتى. كان يوسف يركض جواده نحو الأهرامات في منتصف الليل محاولا الوصول قبل فوات الأوان. كان يضم المخطوطة القديمة إلى صدره كأنها درع يحميه من لعنة كان يعلم أنها ستحرق كل من يقترب من الهرم في هذه الليلة. وجد النقيب نفسه وجها لوجه مع رأس الثعبان الشفاف آبيس. ملأت العيون الخضراء المتوهجة بصره، ولم ير فيها سوى انعكاس طمعه وصوت يهمس في عقله: الذهب للأرض والروح للحارس. وصل يوسف في اللحظة الحاسمة ورفع المخطوطة القديمة عاليا، وبدأ يتلو تعويذة مصرية قديمة بنبرة إيقاعية قوية. بدأت ثورة الرمال تهدأ، وتراجع طيف أبيس قليلا محترما الكلمات التي يعرفها منذ آلاف السنين. سقط النقيب جوليان فاقدا للوعي فوق الرمال، ووقف يوسف فوقه ينظر إلى الهرم الصامت. لقد اختفى طيف أبيس وعاد السكون ليسود الصحراء، ليدرك يوسف أن دوره كحارس للسر قد بدأ فعليا في عالم لا يتوقف عن الطمع. مع أول خيوط الفجر بدأ يوسف بسحب النقيب جوليان بعيدا عن المدخل المدفون. كانت رمال الصحراء لا تزال دافرة تحت قدميه، وكأنها جسد حي استعاد سكونه بعد ليلة من الغضب والتمرد. سكب يوسف الماء من جرة فخارية على وجه النقيب جوليان ليفيق من غيبوبته. كانت نظرات يوسف مزيجا من الشفقة والتحذير، فهو يعلم أن من يلمس ظل أبيس لا يعود أبدا كما كان. استيقظ النقيب وهو يسعل بشدة، ونظر إلى يديه الملطختين بغبار أخضر خافت يتوهج. أدرك أن اللعنة قد تركت بصمتها عليه، وأن صراخه في وجه الحارس لم يمر دون ثمن يدفعه من روحه وجسده. فتح يوسف المخطوطة القديمة وأشار إلى رسم يحكي مصير الطامعين: رجل يتحول تدريجيا إلى ثعبان حجري بارد، وقال له بصوت رخيم: هذا هو الثمن الذي يدفعه كل من يسرق الذهب من فم الحارس. سقط النقيب على ركبتيه يتوسل ليوسف أن يجد له علاجا من هذا السم السحري.
نظر يوسف إلى قمة الهرم حيث كان هناك بريق ذهبي يلمع، مدركا أن الشفاء لن يأتي إلا بعهد غليظ يقطع أمام الحارس. قاد يوسف النقيب جوليان إلى مذبح حجري مخفي عند قاعدة الهرم، حيث نقشت صورة الثعبان آبيس ببراعة مذهلة. كان المكان يفوح برائحة البخور القديم، وكأن الزمن قد توقف هنا منذ عهد الفراعنة العظام. أمر يوسف النقيب جوليان بوضع العملة الذهبية التي سرقها فوق المذبح، وبمجرد ملامسة المعدن للحجر بدأ الهواء يهتز بقوة، وظهر ظل ضخم لثعبان يلتف حول المكان مطالبا باستعادة ما سرق. بمجرد أن وضع النقيب العملة بدأ الغبار الأخضر يتلاشى كأنه لم يكن، وظهر طيف آبيس الشفاف للحظة خلف يوسف، وكأنه يبارك هذا الفعل ويعلن أن الحساب قد سوي بالندم والعود عن الخطأ. سار يوسف والنقيب جوليان مبتعدين عن الهرم نحو ضفاف النيل والشمس تتوسط السماء. لم يتحدث أي منهما، فما عاشاه في تلك الليلة كان درساً لم يكتبه جنرال في كتاب، بل كتبته الأرض بدموع الطامعين. جعل يوسف النقيب جوليان ينظر إلى الصورة الأخيرة في المخطوطة، صورة الحارس آبيس وهو يحمي الأبرياء. أراد له أن يرحل بذكريات لا تحمل الرعب فقط، بل تحمل الاحترام لتاريخ لا يمكن لأي قوة في العالم أن تكسر كبرياه. عند غروب الشمس في ميناء الإسكندرية، وقف النقيب جوليان على الرصيف الخشبي ينظر إلى السفينة الحربية الضخمة التي ستعيده إلى بلاده. وقف يوسف بجانبه صامتا، يراقب كيف تبدلت ملامح هذا القائد من الغرور إلى الانكسار المهيب. أخرج النقيب جوليان مذكراته الجلدية القديمة، وبدأ يكتب فيها كلمات متلاحقة وهو ينظر إلى يوسف. أراد أن يوثق الحقيقة قبل أن تمحوها تقارير الجنرالات الرسمية، لتكون شهادة على ما رآه خلف أسوار الهرم الصامتة. حاول النقيب تقديم خاتم ذهبي بسيط كهدية شخصية ليوسف، تعبيراً عن امتنانه لإنقاذ روحه، لكن يوسف رفضه بلطف، واضعاً يده على صدره، مؤكداً أن حارس الأسرار لا يقبل أجراً على واجبه تجاه أرضه وتجاه الحقيقة. صعد النقيب جوليان جسر السفينة، وتوقف في منتصف الطريق ليلقي نظرة أخيرة على سواحل مصر. وفي تلك اللحظة ظهر طيف الثعبان الأسطوري آبيس بين السحب فوق الأهرامات البعيدة، وكأنه يودع من تعلم الدرس أخيراً. داخل مقصورة السفينة جلس النقيب يكتب بكلمات مرتجفة: الحارس لا يزال هناك. كان ينظر عبر النافذة الصغيرة إلى البحر الهائج، مدركاً أن روحه ستظل دائماً معلقة برمال الصحراء وبنظرة الحارس التي لا تنسى. عاد يوسف إلى أزقة القاهرة المزدحمة، حيث تتعالى ضحكات الناس وأصوات الباعة. كان يضم المخطوطة القديمة تحت سترته بقوة، شاعراً بثقل الأمانة التي يحملها، ومدركاً أن خلف هذا الصخب تكمن أسرار تحميها الأرض بنفسها. دخل يوسف مكتبة سرية أسفل أحد المساجد القديمة، ووضع المخطوطة على رف امتلأ بلفائف البردي العتيقة. هناك ستنام أسرار آبيس بسلام، بعيداً عن أيدي الغزاة وطمع الطامعين، بانتظار زمن يقدر فيه البشر قيمة التاريخ. أغلق يوسف المخطوطة للمرة الأخيرة، وظهرت في الختام صورة عين آبيس وهي تتوهج بنور خافت، وكأن الحارس يرسل رسالة مشفرة عبر الزمن، مؤكداً أنه سيظل العين التي لا تنام فوق كنوز الأجداد. مرت السنون، وصار يوسف شيخاً يحكي القصة لأطفال مصر على ضفاف النيل، يخبرهم عن الحارس الذهبي وعن الجنرال الذي أضاعه الطمع، ليزرع في قلوبهم أن أرضهم ليست مجرد رمال، بل هي روح حية تحمي من يحبها. حل الليل على النيل، وانعكست صورة الهرم فوق المياه الهادئة، وفي قلب الانعكاس شكلت التموجات هيئة ثعبان ذهبي ضخم، ليظل آبيس أسطورة تروى وحقيقة تخشى وحارساً أبدياً لمقبرة الفرعون الإله. بعد مرور سنوات طويلة جلس جوليان في مكتبته الكبيرة بباريس. كان قد صار عجوزاً تملأ الشيب مفارقه، لكنه لا يزال يضم مذكراته القديمة إلى صدره، وكأنها الرابط الوحيد المتبقي له مع عالم سحري فقده في رمال مصر.
لمس جوليان ندبة باهتة في كف يده، بقايا الغبار الأخضر الذي لم يختفي تماماً. كانت تذكره كلما هطل المطر في باريس بحرارة شمس الصحراء وبصوت حراشف الذهب وهي تحتك بجرانيت المقبرة في تلك الليلة المشؤومة. كتب جوليان جملته الأخيرة في المذكرات: الذهب كان فخاً، والحقيقة كانت هي الكنز، ولم يلحظ الظل الذهبي الخافت الذي تشكل خلفه على الجدار، وكأن روح أبيس تراقبه حتى في أقصى بلاد الأرض لتتأكد من حفظه للسر. وفي مصر كان الشيخ يوسف يسير نحو الهرم الأكبر مع غروب الشمس. لم يعد يحمل مخطوطات ولا كتبا، بل كان يحمل في قلبه سكينة من فهم لغة الأرض، وعرف أن مهمته كحارس للوعي قد اقتربت من نهايتها. وقف يوسف عند البقعة التي دفنت فيها المقبرة، ووضع يده فوق الرمال الدافئة، وللحظة توهجت الرمال بنور ذهبي خافت تحت كفه، وكأن الأرض ترحب بابنها البار الذي حمى أسرارها ولم يطمع في ذهبها. وفي أعماق الأرض ظل الجنرال ماتيو كما هو، تمثالا من الذهب الخالص بعيون خضراء متوهجة. صار هو نفسه جزءا من حراسة المقبرة، عبرة أبدية لكل غاز يظن أن القوة العسكرية يمكنها هزيمة قدسية التاريخ. نظر يوسف للأعلى ورأى صقرا ضخما يحلق فوق الهرم بجناحين يلمعان بلون الذهب في ضوء الغسق. كان الصقر والحارس آبيس وجهين لعملة واحدة، روح مصر التي لا تنام ولا تغفل عن حماية أمجادها. أغلق جوليان مذكراته في باريس ووضعها في مخبأ سري بمكتبه، ثم أطفأ الشمعة. ساد الظلام الغرفة، لكن ذكراه عن المقبرة ظلت مشتعلة في عقله، لتكون قصته هي التحذير الوحيد الذي سيصل لأوروبا عن غضب الفراعنة. وفي المكتبة السرية تحت المسجد بدأت الصور تتلاشى ببطء من المخطوطة القديمة، ولم يتبقى منها سوى صورة الثعبان الأسطوري آبيس. فقد حان الوقت لتمحي الأرض الكلمات وتترك الصمت ليكون هو الحارس القادم. وهكذا بقيت الأهرامات شامخة تحت سماء مرصعة بالنجوم، وفي كبد السماء تشكلت هيئة الثعبان آبيس من النجوم المتلألئة، ليظل الحارس خالدا في السماء كما هو في الأرض، حارسا لمقبرة الفرعون الإله التي لن تفتح أبدا. وبكده يا جماعة تكون القصة بتاعت النهاردة انتهت، وشكرا لكم على المتابعة للنهاية. كان معكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب. يا ريت بقى تكتبوا لي بتتابعوني من اي بلد عربي او اجنبي، ويا ريت تعرفوني الساعه كام عندكم دلوقتي، وانتظروا ان شاء الله في القصه القادمه.